السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله ندير واحد بيت إكزيرسيس بالنسبة للفونكسيون دو دو فاريابل غير على موقع www.xmarok.com. دخلوا الموقع تلقاو لي زيكزيرسيس بالنسبة للفونكسيون دو بليزيور فاريابل. ألوغ عندنا اف دو اكس إكغيك كتساوي لنا اكس أس 3 موان اكس موان إكغيك أس 3 مقسوم على اكس أو كاري بلس إكغيك أو كاري سي اكس و إكغيك ديفيرون 0 0. فوقاش كتساوي لنا الفونكسيون صفر سي إلا كان اكس و إكغيك كيساوي لنا 0 0. ألوغ اليوم غادي نشوفوا لا ديفيرونسيابيليتي. alors غنutiliser la différenciabilité en point 0 بالنسبه لهاد لا فونكسيون. alors la différenciabilité نديروا لها واحد الرابيل باش اننا نكونوا ضابطين المسائل ديالنا. هادشي راه شرحنا في الكود. اف اي différenciabilité en point A en général A. واحد البوان كتكون ايكال ياك دو فاريابل A1 et A2 صافي. سي واحد البوان هنا عندنا 0 0. فوقاش كنقولوا ان اف اي ديفيرونسيال فواحد البوان A صافي. الا تحققت هاد الكونديسيون هذا il existe واحد الابليكاسيون ال مناش من ار او كاري عندنا خدامين او كاري صافي. لان عندنا دو فاريابل حنا ندرسو بالنسبه للفونكسيون دو فاريابل ار او كاري ار دونك ار سي تري بيان. خاصها تحقق لو كونديسيون هادي اف لا فونكسيون اف ياك ا بلس اش الوغ اش واحد لا قيمه. الوغ اش نقدروا نقولوها انها كتساوي اش 1 اش 2 اكزومبل هاد الكيسيون ولا اش كا على حساب انت اللي بغيت ترمزو. لان عندنا فونكسيون دو فاريابل يعني غادي نرمزو اش 1 اش 2 الوغ ايكال خاصها تساوي لنا الا تحققت هاد الكونديسيون كنقولوا ان نقدروا نكملوا اف دو ا الكونديسيون ديالنا اف دو ا بلس لو ا هاد الابليكاسيون هادي ال دو اش ياك بلس الموظفه ديال اش ايبسيلون دو اش ياك. هادي خاصها تكون محفوظه افيك ما تنساوش هادي هي اللي مهمه كاع avec la limite ديال h عفوا h tend vers 0 h هي h1 h2 يعني الا كان دو فاريابل كندوز 0 0 ياك h1 h1 ديال لي ابسيلون دو h ايكال شحال 0 سي فري. دونك الا تحققت هاد الكونديسيون هادي كنقولوا ان اف اي ديفيرونسيابيليتي اون بوين A1 et A2 en général. سي تري بيان. حنا فاش خدامين الوغ حنا خدامين في البوان 0 0. الوغ ا هي البوان 0 0. الوغ حنا نخدموا لي زيكزيرسيس صافي. الوغ درنا واحد الرابيل سي تري بيان. الوغ قلنا لو ايبسيلون ايكال 0 0 يعني اننا حنا خاصنا دونك هنايا شنو خاصنا نلقاو ان لا ليميت ديال h طون فير 0 ديال اش هاد ايبسيلون هي نخليو صافي. هادو نجيبوهم لهنا بجوج ديال اف دو ا بلس اش ناقص هاد اف دو ا نجيبوها لهنا اف دو ا وهادي نجيبوها لهنا ناقص ال دو اش ياك مقسومه كلشي مقسوم على اش على القيمه ديال اش صافي. شحال كتساوي لنا هادو جبناهم شحال بقات لنا هاد ايبسيلون كتساوي لنا لا ليميت ديال اش طون فير 0 ديال لو ايبسيلون اش ياك يعني خاصنا نلقاوها ايكال 0. دونك حنايا كنحسبوا لا ليميت ديال هادي خاصنا نلقاوها كتساوي 0 باش نقولوا انها ديفيرونسيابيليتي. هادشي راه شرحناه في الكود سي بيان. الوغ دابا نركزوا مزيان شكون هي ال دو اش. هادي راه كتبنا لها في الكود ما عرفتش كتبت ال دو اش واش الابليكاسيون اللي كتبت بلا هادي كتكتب على شكل هكا كتساوي لنا لا ديفيرونسيال ديال لا فونكسيون ا في البوان ا لا ديفيرونسيال فوا اش ياك. الا درنا اش نديروها كتساوي اش كا صافي باش ما نتخربوش. هاد اش كتساوي لنا اش كا صافي. الو اشنو غنديرو هاد اش كتساوي لنا قلنا اش كا باش ما نتلفوش نديرو كاين اللي كيديرها اش 1 اش 2 اكسيتيرا باش ما نتلفوش ديروها اش كا. شحال كتساوي لنا هادي اش كتساوي لنا دي دو اف ديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف هي كتساوي لنا هي لا ديريفي بارسيال دو اف ا بارابور ا اكس ياك في البوان ا ياك فوا اش اللي قلنا هنايا
زائد نديروها حنايا اش هكا، هادي اش هادي ونديرو هادي اش نديرو لها اللعيبه هادي باش ما نتلسو صافي. اش بلوس لا ديريفي دو اف بارابور ا y ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا y بالنسبه ل ا باش كا تري تري بيان. هادي هي لا فونكسيون ال دو اش. دونك هذا هي الرابيل ديال الكور، الرابيل ديال الكور. الوغ دابا دونك شحال خاصنا نلقاو؟ يعني ان لا ليميت ديال اش مشات لنا للزيرو. دونك حنا قلنا اش باش نرمزو لها بون حنايا في هاد ليزيكزيرسيس هذا. دونك حنايا نخدمو في هاد ليزيكزيرسيس. الوغ كتبان لكم هاد البارتي هادي بعدا باش ما نعاودوش الفيديو سي بيان كتبان. الوغ شوف معايا، نتمنى انكم فهمتوا هادشي راه درناه في الكور. دونك خاص تكون ضبطو مزيان. دابا نجيو نخدمو التمرين صافي، نخدمو التمرين ونابليكيو هادشي صافي. اش خاصنا نلقاو؟ خاصنا نلقاو لا ليميت، خاصنا نحسبوا لا ليميت ديال اش. شكون هي اش؟ قلنا اون نابوز اش كتساوي لنا اش كا صافي. يعني لا ليميت ديال اش كا صافي كتمشي لنا لزيرو زيرو فين ياك بعدا اش كا كتمشي لنا لزيرو، كتمشي لنا لزيرو زيرو سي تري بيان. اف دو ا شكون هي ا؟ هي عندنا في هاد البوان ا هي صفر صفر، ها هي صفر صفر. دونك هنايا اف صفر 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 زائد اش. شكون هي اش؟ هي اش كا، يعني اف دو اش كا. سي تري بيان. فهمتو كيفاش؟ هنا عندنا صفر ا كتساوي صفر صفر بلوس اش، اش هي اش كا. سي تري بيان. حنا بوزيناها كتساوي لنا اش كا. دونك هنايا هادي راه صفر مشات، دوك بقات لنا اش كا هي اش كا صافي. لا فونكسيون كنعوضو الايماج ديالها ياك دو فاري ناقص اف ديال شكون هي ا. هنايا هي صفر صفر زيرو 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 زيرو. هادشي خاصو يكون ضابطينو مزيان. سير تري بيان بشويه عليا. شكون هي هادي؟ موان، شوف معايا مزيان، موان اش موان ال دو اش. ال دو اش قلنا كتساوي دي دو اف دو ا فوا اش، ياك كتساوي لنا هاد القيمه هادي. دونك موان لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا اكس دو لا بوان ا. شكون هي ا؟ هي زيرو زيرو سي بيان ياك فوا اش ياك زائد شوف هنا راه ناقص، هنا راه ناقص هادشي. يعني الا حيدنا نديرو الاقواس الثاني ونحيدو زائد لا ديريفي دو اف بارابور ا لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا اي ايكغيك ديال زيرو زيرو فوا كا صافي. الوغ هنا الا حيدنا الاقواس عندنا هنا الموا كتبدل الاشاره، لان كلشي خاصنا نكونو ضابطين. سي تري بيان. كلشي مقسوم على اش على القيمه ديال اش. اشنو قلنا؟ هادي قلنا كنرمزو لها ب اش صافي. اش قلنا نرمزو لها اش، قلنا اش كتساوي اش كتساوي لنا لو غاسين دو اش او كاري بلوس كا او كاري. دونك هادو كيكونوا ديما مضبوطين في الكل. هادشي راه كيتعاود صافي. هادي راه كتبقى ديما تيكس ديما كتعوضها بهادشي صافي. يعني اش قلنا انها كتساوي اش فوا كا وعوضناها ب اش او كاري بلوس كا او كاري. ياك قلنا اش اللي الكتابه راه قلنا اش الكتابه ديالها بحال هكا، ياك كتساوي لنا اش اللي الكتابه ديالها بحال هكا فوا كا باش ما تخربقوش باش تقول لي اش صافي. هادي راه رمزنا لها باللي بان. فين كنرمزها ب اش 1 اش 2 احسن حاجه كنرمزها ب اش 1 اش 2 حتى بلا ما نعاودو هادشي صافي. حنا رمزناها ب اش سي تري بيان. الوغ بلاص هادي نروبلاسيوها بهاد العباره هادي هي لو غاسين ديال اش او كاري بلوس كا او كاري صافي. هاد القيمه هادي كتساوي هادي ركزو معاها يعني ديما حسبوها ضبطوها. دونك دابا نحسبو هاد لا فونكسيون، نحطو هاد الفونكسيون ونعوضو ونشوفو شحال تعطينا فهمتي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي، لان هاد البارتي هي اللي مهمه في الكور صافي. هاد البارتي هي اللي مهمه. الوغ دابا نحيو هادشي كامل. نتمنى انكم فهمتوا هادشي اللي شرحنا. الوغ نحيدو هنايا. دونك حنايا شحال نحسبو لا ليميت ديال هذا، خاصنا نلقاوها صفر صافي. الا ما لقيناه صفر راه ماشي ديفيرونسيابيليتي صافي، يعني خاصنا نلقاوه كيساوي زيرو. نتمنى انكم فهمتوا هادشي اللي درنا كامل. الوغ نحيو هكا سي بيان. الوغ اجي دابا كل حاجه نحسبوها بوحدها. الوغ هادشي نكتبوه هنايا باش نحيو هادي لا ليميت قلنا ديال اش كا
كيمشي ل 0 ياك، ديال اش ديال اف اش كا ياك ناقص اف دو 0 ناقص 5 de x par rapport à 0 fois h ياك ناقص لي ديريفي دو f par rapport à y ديال 0 fois k ياك، وقلنا نقسم هادشي كامل على لوغاريتم ديال h au carré plus k au carré. سي بيان. الوغ نمحيو هادشي. نتمنى انكم فهمتوا هادشي، راه سي سامبل، راه بسيط، راه هادشي كيتعاود، دونك خاصك تعاودو مره جوج ثلاثه كيجيك ساهل صافي، كتبقى يتعاود. سي بيان. دابا حنايا غنحسبوا لا ليميت ديال هادي، خاصنا نلقاوها كتساوي لنا شحال؟ زيرو. الوغ اول حاجه غنحسبوا اف دو اش كا شحال كتساوي لنا. الوغ اف دو اش كا شحال كتساوي لنا اف دو اش كا، يعني غادي نعوضو اكس غنعوضوها بلاصتها، نعوضوها بلاصتها باش ياك، و كا و ايكغيك غنعوضوها بلاصتها كا، يعني اش غتعطينا هادي؟ غتعطينا اش أس 3 ناقص كا أس 3 مقسومة على اش على اكس أس اكس عفوا اكس غنعوضوها باش اش كا اش او كاري زائد كا او كاري. سي بيان، حنا حسبنا اف دو اش كا. سي بيان، غنحسبو دابا اف دو 0 قلنا ان اف دو 0 يعني غنعوضوها اكس إيكغيك يساوي 0 يعني غتساوي لنا شحال؟ 0 صافي، راه هاهي صفر. دونك سي بيان، لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا اكس ديال 0 دونك شحال كتساوي لنا؟ ياك كتساوي لنا لا ليميت ديال تي طون فيغ 0 ياك ديال اف دو عندنا اكس هنا يعني غنديرو تي 0 موان اف دو 0 على تي. سي تخي بيان، شحال كتساوي لنا؟ الوغ اف تي 0 يعني غنعوضو اكس نعوضوها بالتي وغادي نعوضوها بالزيرو، يعني شحال غتعطينا؟ غتعطينا لا ليميت ديال تي طون فيغ 0 اف دو تي 0 يعني غنعوضوها تي وهادي 0 يعني غتعطينا تي أس 3 ناقص صفر على تي او كاري ناقص 0. سي تخي بيان. ياك شحال غتعطينا هادي؟ دابا حنا كنحسبو اف باش ما نكتبو اف دو تي 0 قلنا هنا كتساوي تي أس 3 ناقص صفر على تي او كاري ناقص صفر كتساوي لنا تي ياك بعدا، يعني هاد اف تي 0 كتساوي لنا شحال؟ تي. سي تخي بيان، ناقص اف دو 0 كيساوي لنا 0 ياك مقسومة على تي على تي شحال كتساوي لنا 1. سي تخي بيان، يعني لا ديريفي بارسيال دو اكس 0 كيساوي لنا 1، ولكن حنا خاصنا نضربوها فاش؟ غنضربوها في اش، يعني 1 اش يعطينا شحال تعطينا؟ يعني لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا اكس ديال 0 فوا اش كيساوي لنا اش ياك بعدا، لان ها واحد عطانا واحد غنضربوه في اش يعني اش. سي تخي بيان. الوغ غنمحيو هادشي. دونك نفس الحاجة بالنسبة لإيكغيك، هنا بالنسبة لإيكغيك دونك هنا تي طون فيغ 0 يعني إيكغيك غتكون هنا صفر وهنا تكون تي صافي صافي ها هي الكتابة ديالها. الوغ شحال كتساوي لنا؟ الوغ اف 0 تي شحال غتعطينا؟ اف 0 تي شحال غتعطينا 0 ناقص تي أس 3 على 0 زائد تي أو كاري شحال غتعطينا؟ موان تي صافي شحال غتعطينا؟ موان تي. دونك هنايا نجيو نعوضوها، لقينا اف 0 تي كتساوي لنا موان تي نعوضوها هنايا، لا ليميت ديال تي كتمشي للزيرو دونك هنا تعطينا موان تي. دونك هنايا ناقص اف دو 0 كتساوي لنا 0 على تي يعني تي على موان يعني موان 0. سي تخي بيان، يعني ان لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور ا ايكغيك 0 كا كتساوي لنا موان كا ياك، لان قلنا هادي كتساوي لنا موان 0 فوا هاد كا هادي يعني غتعطينا موان كا. سي تخي بيان. الوغ دابا لقينا التعبير ديال العناصر كاملين، دونك حنا غادي نروبلاسيو بلاصه هادي نروبلاسيو هادشي بشويه علينا ونشوف شحال تعطينا، يعني غتعطينا لا ليميت ديال اش كا طون فيغ 0 سي تخي بيان اف دو اش كا ها هي يعني كتساوي لنا اش أس 3 ناقص كا أس
3 على اش او كاري زائد ك او كاري. سي تري بيان. الوغ موان اف دو 0 0 يعني موان شحال؟ موان 0 ياك. موان la dérive partielle de x par rapport à h, moins h. Très bien. moins ناقص k يعني plus k. صافي كل شيء غادي نقسموه على h على لا ديري لو راسين ديال h au carré plus k au carré. Très bien. شحال تعطينا لا ليميت ديال h دو k اونفير 0 0 ياك ديال ديال اش أس 3 ناقص ك أس 3 ياك ناقص هنايا اش او كاري زائد ك او كاري. هنا ناقص هنا شدنا شنو عندنا هنايا؟ شنو قلنا؟ ناقص صفر يعني غتعطينا صفر ناقص ك يعني ناقص اش زائد ك زائد ك. سي الوغ الا بغينا نديرو اقواس هنايا دونك خليها هكا ياك مقسومة كلشي على اش على لوغاريتم ديال اش او كاري زائد ك او كاري. سي تري بيان. سي بيان. الوغ الا بغينا نديرو اقواس هنايا نديرو قوس هنايا يعني الا درنا الاقواس هنايا دونك هنا اشنو كاين عندنا؟ موان دونك هنا نديرو موان صافي باش ندخلو الموان تولي ناقصة ترجع الفونكسيون كيما كان. سي تري بيان. وشنو كنعرفو هنا؟ كنعرفو ان اش أس 3 موان ك أس 3 شحال كتساوي؟ هادي شحال كتساوي؟ اش أس 3 موان ك أس 3 كتساوي لنا اش موان ك هادي عاملة اش او كاري زائد اش ك ياك اش ك بلس ك او كاري هادي غتكون حافظة سي سامبلومون ساهلة صافي. الوغ هكا طريقتها في الباك كيفاش أس 3 ناقص في أس 3 خاص تكون حافظو صافي. الوغ هنايا هادي وهادي كما كنشوفو غادي نبدلوها هادي غنروبلاسيوها هنا شحال غتعطينا دونك نمحيو هادشي دونك هدايا باش نبينوها. الوغ هنايا شنو غنديرو بلاصة اش أس 3 موان ك أس 3 قلنا غادي نروبلاسيوها روبلاسيوها باش نروبلاسيوها غادي نروبلاسيوها ب اش هنايا موان كا ياك اتفقنا عاملة عاملة اش او كاري ياك اش او كاري بلس اش او كاري بلس اش كا ياك بلس كا او كاري. سي بيان ياك سي تري بيان. دابا اش كنلاحظو اننا نقدر نعملو اش موان كا دونك الا عملنا ب اش موان كا يعني ان لا ليميت تاع اش كا تونفير 0 0 الوغ الا عملنا هنا لا اش هنا غنديرها بحال هادشي بالطريقة هادي. سي بيان. قلنا الا عملنا ب اش موان كا ياك عملنا بها شحال غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا غنعملو بها دونك باش منتخلفوش هنايا غادي يبقى لنا اش او كاري بلس ك او كاري. سي بيان. وهنايا اش دابا ما كنديرو ولا كنبسطو صافي هادشي راه ساهل ما يتشرح ما والو هادشي راه باين ماشي ديال التبسيط وكذا يمشيو كنفهمو ك او كاري ياك ناقص واحد. هذا مازال كتصور هاديك. سي بيان. شي مرة قلنا ان اش كا كريشي 0 0 ياك الوغ هادشي كامل قلنا انه مقسوم على اش مقسوم على راسين ديال اش ديال اش او كاري بلس كا او كاري. سي تري بيان. سي بيان. الوغ غنشدو هادي شوف حنا نشدو غير هاد اللي بين اخوات نحسبوها صافي نعملو دونك غنعملو دونك هنايا نديروها بالزاف باش ما لان ما كافيانيش البلاصه فهمتي دونك نحاولو اننا هادو اللي بين قوسين هما اللي غادي نخدموهم دونك اش غتعطينا اش او كاري زائد اش
كا زائد كا او كاري ناقص شحال. دونك غنعملو ب اش او كاري زائد كا او كاري كلشي على اش او كاري زائد كا او كاري. سي تخي يعني بين قوسين اش هاد الواحد عملناه صافي. غنحيدو الاقواس هنايا شحال تولي لنا هنا؟ تولي لنا موان. سي تخي بيان. هنا قلنا اش او كاري. سي تخي بيان. دونك هاد اش او كاري غتمشي مع اش او كاري، هاد كا او كاري غتمشي مع كا او كاري، يعني شحال غتبقى لنا؟ يعني هاد التعبير كاين اللي بين قوسين غادي يبقى كيساوي لنا اش كا على اش او كاري بلس كا او كاري، ياك بعدا. سي تخي بيان. الوغ دابا نحيد لنا هذا وكملنا التعبير. دونك التعبير هذا اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لا ليميت ديال اش كا تنظير 0 ياك. هادي بقات معمله، دونك هادي اش موان كا معمله فوا اش فوا اش كا. سي تخي بيان. يعني بين قوسين يساوي لنا اش كا ياك مقسومه على اش على اش او كاري بلس كا او كاري ياك. هادي مقسومه على هادي، يعني هادي طلعت تضرب فيها غاسين فوا غاسين ديال اش او كاري بلس كا او كاري. سي تخي بيان. غادي تقول لي علاش ضربناهم؟ ماشي سامبل. ها انت راه هاد درنا هاد الغولاسيون هادي على سي مقسومه على سي صافي. هذا هو الخط الرئيسي. يعني هاد سي ديال صافي كتساوي لنا على دي فوا سي. سي تخي بيان. يعني هاد لوغاسي ضربناه في هاد اش او كاري على كا او كاري. سي تخي بيان. الوغ نحيو هادشي. دونك دابا بسطناه. دابا اجي كيفاش غنحسبوا لا ليميت ديال هذا. دونك الا حسبنا لا ليميت لا كونديسيون اللي كنقلبوا عليها، الا حسبنا لا ليميت ديال هذا هو هذا اللي لقينا. دونك الا حسبنا لا ليميت لقينا كيساوي لنا 0. دونك فان اف ديفيرونسيابيليتي، يعني ديفيرونسيابيليتي اون بوين 0. سي تري بيان. دونك حنايا نحسبوا لا ليميت راه شي سامبل وعادي بحال هاد اش هي اكس وهذاك هي اكغيك، وكتشوف لا ليميت كيفاش كتحسب. سي بيان. الوغ نحيو هادشي ونشوفوا لا ليميت واش كاينه ولا ما كايناش لا ليميت ولا لا. نديرو حنا كاين بزاف د لا ميثود باش نحسبوا لا ليميت صافي. دونك قلنا ان لا ليميت كتبوها مزيان. قلنا ان ليميت ديال اش كا ياك كتمشي ل 0 ديال اش كتبوها هنايا ديال اش موان كا ياك عامل على اش فوا كا. سي تري بيان. عامل على اش او كاري بلس كا او كاري لو غاسين ديال اش او كاري بلس كا او كاري. سي تري بيان. الوغ هادي اشنو قلنا؟ قلنا ان هادي كتساوي لا ليميت ديال اش اي كا ياك ولهنايا ديال اش دوكا ديال لو ايبسيلون ياك لو ايبسيلون ديال اش كا. سي تري بيان. ياك قلنا ان هادي كتساوي لا ليميت ديال ايبسيلون ديال اش كا. الا لقينا كتساوي صفر، الا لقينا كتساوي راه ديفيرونسيابيليتي، ما لقيناش كتساوي صفر راه ماشي ديفيرونسيابيليتي. سي تري. دونك هادي نحسبوا لها لا ليميت ديالها. دونك ديروا بوز وشوفوا كيفاش تحسبوا لا ليميت ديالها، وشوفوا واش ممكن نحسبوا لا ليميت ديالها ولا نو با اكزيست، واش اكزيست ولا لا. سي تري. الوغ وقفوها باش انكم تضبطوا المسائل ديالكم. الوغ شنو نديرو حنايا؟ غنديرو حنايا القضيه ديال الايماج. غنحسبوا بالنسبه لإبسيلون. قلنا هذه إبسيلون يعني نحسبوا بالنسبه لإبسيلون ديال اشنو قلنا ديال اش لامدا اش. ياك هادشي راه هادي راه شرحنا هاد لا ميثود هادي اش لامدا اش، يعني بلاص كا كنبوزيو كتساوي لنا اش لامدا. ياك كنا كنديرو دابا كيكون عندنا لا ليميت ديال اكس ايكغيك ياك ديال اف دو اكس ايكغيك. ياك كنا كنديرو قلنا بوز كنحسبو اف ديال اكس و لامدا اكس ياك، وكنبقاو خدامين نشوفو حيت كنلقاو واحد الكونديسيون كنعوضو بلامدا باي نومبر كاين. الا لقينا كيتخالف كنقولوا انها ماشي ما عندهاش النهايه. دونك حنا نشوفو واش عندها النهايه ولا لا، بغينا نشوفو بعدا واش اكزيست ولا ماشي اكزيست صافي. دونك لا ايبسيلون ديال اش هادي راه درناها في الكور ودرناها في التمارين صافي. قلنا لامدا ديال اش ديال لامدا اش لامدا اكس شحال كتساوي لنا؟ شوف معايا. دونك هنايا غادي نعوضو هادي
نعوضو هادي هاد اش هنا باش تفهمو. دونك بحال هادي باش اشنو قلنا، شوف معايا شوف، قلنا ان لام إبسيلون عفوا إبسيلون اش كا، قلنا انها كتساوي لنا شحال لقيناها كتساوي لنا اش موان كا عامل على اش كا وكا مقسومة على اش او كاري زائد كا او كاري راسين ديال اش او كاري بلوس كا او كاري. في تخي بيان صافي. الوغ دابا نحسبو بلاصة كا غنعوضوها باش باش لامدا. في تخي بيان صافي. الوغ فيما شفنا كنعوضوها باش لامدا، دونك هنايا تبقى لنا لامدا هي لامدا ياك ناقص كا غادي نعوضوها باش لامدا ياك. الوغ هنايا ياك هاكا دونك عطاتينا اش، ها اش هاد كنعوضوها باش بلامدا اش يعني فوا لامدا اش لكلشي مقسوم على اش. قلنا ان هادي اش او كاري كتبقى اش او كاري زائد لامدا او كاري اش او كاري لو غاسين ديال اش او كاري بلوس لامدا او كاري كا اش او كاري. صافي هاد خير. الوغ شحال كتساوي لنا، شحال كتساوي لنا هادي. الوغ هنا اش غنعملو هنايا، نقدرو نعملو باش هنايا، نقدرو نعملو هادي نعملوها باش يعني نحيدو اش هنا و اش هنا كاينه واحد نعملو باش. سي تري بيان. الوغ هنا راه الضرب اش في اش يعني شحال تعطينا اش او كاري. سي تري بيان. دونك هنا اش او كاري نقدرو راه الضرب هنايا راه فيه، دونك هاد اش او كاري نقدرو نضربوها في اش اس 3 يعني شحال تعطينا اش او اش هادي، دونك تعطينا اش اس 3 ياك. هادي ضربناها في هادي شحال بقات واحد ناقص لامدا على لامدا. سي تري بيان. لامدا هادي ياك سي بيان. الوغ نفس الحاجه بالنسبه هنا عندنا اش او كاري، اش او كاري نقدرو نعملو بها، دونك غادي يبقى لنا واحد هنايا وهنايا شحال عندنا اش او كاري، اش او كاري اش او كاري. دونك هنا نقدرو نعملو حتى هنايا نقدرو نعملو باش او كاري اش او كاري شحال تعطينا، تعطينا اش او كاري عامل على واحد ناقص لامدا او كاري ياك. وهاد اش او كاري حتى تخرج تعطينا اش و تعطينا اش، دونك هاد اش هادي هاد اش او كاري الا خرجت من راسين شحال تعطينا، تعطينا اش. راه كنحاول غير ريزومي حيت هادشي راه حسابات، دونك خاصك تحسبهم بوحدك. اش فوا اش هي اش اس 3 ياك عامل على واحد ناقص لامدا او كاري في الغاسين ديال واحد زائد لامدا او كاري. سي تري بيان. اش اس 3 غتمشي مع اش اس 3، دوك كنبقى لنا واحد التعبير غير اون فونكسيون ديال واحد فاريابل صافي، اون فونكسيون ديال اش بدالة اون فونكسيون دو اش صافي. دونك هنا اش كنديرو هاد اش هادي كتعوضها باي رقم صافي. غنعوضوها بواحد قلنا شحال تعطينا، دونك الا عوضنا اش ايكال 1 شحال غنلقاو، دونك اش ايكال 1 دونك نقادوها مزيان حنايا. دونك الا كانت اش كتساوي 1 يعني ان غادي نحسبو الابسيلون ديال حنا نديرو ديال زيرو باش نضبطو ديال لاندا. اش نديرو لاندا شنو قلنا لاندا هاد لاندا هادي خاصنا هاد لاندا هادي كنعوضوها باي رقم، دونك قلنا نعوضوها بواحد. دونك الا عوضناها بواحد شحال تعطينا هنا، تعطينا واحد ماشي تعطينا اش وهنا تعطينا واحد في اش هي اش، هي بحال الا حسبنا ايماج ديال اكس اكسيتيرا كنشوف شحال تعطينا. الوغ هنا الا حسبنا واحد ناقص واحد هي صفر هي تعطينا صفر. سي تري بيان. ها الاولى بعدا عطاتنا صفر، دونك راه بحال الا ديفيرونسيال اون بوان زيرو زيرو. سي تري بيان. الوغ هاد لاندا هادي نعوضوها بشي رقم، نعوضوها بصفر يعني اش تعطينا لاندا اش زيرو ياك. دونك الا عوضنا لاندا بصفر هادشي تعطينا صفر. سي بيان. دونك نعوضو لاندا بجوج لاندا بجوج. سي تري بيان. الوغ نعوضو لاندا بجوج يعني تعطينا إبسيلون ديال اش ديال جوج اش ياك بعدا شحال كتساوي لنا. يلاه دابا فيها شويه الحساب. دونك غنعوضو هنايا جوج ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص واحد في جوج هي ناقص جوج صافي. هاد لاندا كنعوضوها بجوج. سي بيان.
مقسومة. دونك هاد لامدا هادي غنعوضوها بجوج، جوج هي 4، جوج أو كاري هي 4، واحد ناقص 4 هي ناقص 3، ناقص 3. هنا عندنا 4 زائد هي 5. دونك هنا شاهدنا هنا زائد هادي، عفوا زائد، عندنا زائد هنا زائد هنا باش ما نغلطوش. دونك 1 زائد 4 هي 5، 5 غاسين ديال اش 4 زائد 1 هي 5. دونك هذا كيخالف الصفر. دونك يعني أن f ne pas de limite, n'a pas de limite, n'a pas de limite, n'a pas de limite. صافي، يعني أن لا ليميت ديال إبسيلون، دونك فإن لا ليميت، كتبان لكم هاد البارتي هادي سي بيان، فإن لا ليميت ديال إبسيلون اش كا اللي قلنا، حيث اش اي كا كتمشي لزيرو زيرو، مالها ني نا با دو ليميت. صافي، دو ليميت ما عندهاش نهاية. صافي، ما عندهاش نهاية لأنها ما كيتساووش. هادشي راه شرحناه كيفاش كنحسبو لا ليميت ياك. دونك حيت ما عندهاش لا ليميت كتبوها هنايا. دونك فإن اف مالها ني با ديفيرونسيابل، با ديفيرونسيابل اون بوان زيرو زيرو. سي تري بيان، كتبان هاد البارتي سي تري بيان. حنا سالينا التمرين سي بيان. ندير واحد بيتيت مراجعه باش اننا كنضبطوا المسائل، باش نبينوا انها ديفيرونسيابل. هاد اف انها ديفيرونسيابل، خاصنا نحسبوا هاد لا ليميت هادي كامله وخاصها تعطينا زيرو. سي تري بيان، لان هادي اشنو كتساوي؟ هادي اشنو كتساوي لنا؟ قلنا كتساوي لنا لا ليميت ديال اش كا زيرو زيرو، ياك زيرو زيرو ديال إبسيلون اش كا، ياك. وقلنا باش تكون هادي ديفيرونسيابل هادي خاصها تكون كتساوي زيرو، راه إبسيلون خاصو يكون كيمشي طونفيغ زيرو. صافي، كيساوي زيرو، راه شرحناه في الكود. فوقاش كنقولو ديفيرونسيابل الا كان لي إبسيلون كيمشي للزيرو. دونك حنا كنحسبو لا ليميت ديال هادي خاصها تساوي لنا زيرو. دونك هذا طوي شويه، ولكن راه مزيان كنضبطو المسائل ديالنا، ولكن راه ساهل. صافي، حسبنا اف دو اش كا، طق لقينا المسائل، اف دو زيرو زيرو لقينا المسائل ديالها، لا دريب طق لقينا كنحسبو حتى لقينا الريزولي ديالها على هذا الشكل هذا، كيتكتب على هذا الشكل هذا. صافي، هذه راه هي هذه. دونك غنحسبوا لا ليميت ديالها. دونك الا لقيناها كتساوي صفر، راه حسبنا لا ليميت ديالها، غنشوفوا بعدا واش اكزيست. صافي، خدمنا لا ميثود ديالنا اللي قلنا كنديروا اش لامدا اش اكس لامدا اكس، وكنبقاو نخدموا حتى كنلقاو واحد التعبير مكتوب غير بشكل لامدا، وهاد لامدا كنعوضوها باي رقم، هي 1 2 3 4 5. خاصو كلشي يعطينا صفر. الا خالف لنا غير واحد صفر، دونك هاديك راه ماشي ديفيرونسيال. صافي، كتعوض 1 2 عوض 2 3 4 حتى 6 7 8. دونك صافي لقيتها صفر صفر، كتشوف ميثود وكتحسب وكتقول له راه ديفيرونسيال. دونك هادي راه ماشي ديفيرونسيال، لان حيت حطينا لامدا كتساوي جوج، يعني بحال عوضنا بهاد الإبسيلون، عوضنا اش بدو اش، ياك يعني عوضنا كا بدو اش، عطاتنا كتخالف الصفر. دونك راه عندها ليميت، نو با دو ليميت، يعني ما عندهاش الليميت. الا ما عندهاش الليميت، دونك راه غتعطينا الصفر، ما عندهاش ليميت ما عطينا الصفر. دونك اف نو با ديفيرونسيابل اون بوان زيرو زيرو. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق، ونتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. شوف، عاودي الفيديو واحد جوج مرات 3 مرات. هنا لو كالكول درت عليكم في واحد اللقطات، ولكن راه لو كالكول هذا كيتحسب. دونك نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم.